ها شد المعول. ماذا بينا كاع الاحياء هكذا ديروا عملية تطوعية، ديروا التاويل. سبحان الله ديرت نظافة. قول المدير قول له شوف ما يديرناش bricolage، ما نخدموش bricolage parce que جا الوالي اليوم يخدموها. هذه هاي ملي نبدت لهنا ان شاء الله بندير هاي هاو الشوك، هاي الدنيا، هاي كذا في اقامه جامعية. لا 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 c'est pas parce que كي جينا منا اليوم خدموها. طيب دوك حنا نروحوا هما يروحوا يتبعونا ويخليوها هكذاك. نظافة المدينة، نظافة المدينة من اولويات الاولوية، l'éclairage والنظافة، زوج حوايج يا سيد الرئيس. ان شاء الله ان شاء الله. l'éclairage والنظافة، ونعاونوك ونواكبوك. ان شاء الله سلوك. وتيرة نظافة تدخل في الصف، تخدم خدمتها، اللي يخدم خدمته يتفضل، اللي ما يحبش يخدم ويحب لنا الفوضى ما نحبوش، حنا on veut nettoyer la ville. ما نقبلوش هذا.